اهلا بكم حبيباتي، ان شاء الله تكونوا كل بخير وعلى خير. جيتكم اليوم فيديو جديدة، واذا كنتي اول مرة تشاهدي فيديو على القناة تاعي ما تنسيش تعملي abonner وتعملي j'aime. la vidéo تاع اليوم فيها عشاء خفيف ساهل ماهل، تقدري ديريه كي تروحي من الخدمة تعبانة، وتقدري ديريه كذا اللي مزروبه وحبه حاجة سهلة. حبيت نشارك معكم هذه la vidéo اللي راكم تشوفوا فيها تاع هاد الفروخه والعصافير والحمامات انا الحق نتونس بيهم هذوما ويعجبوني، خلاص نظل ندير عليهم جو كي يظلوا يتعاركوا هكا. ساعات حاجة بسيطة تعمل لك تزهيك وتطلع لك ال moral. وراح نبدا معكم الفيديو. والعشاء تاعي كان كيما راكم تشوفوا فيه، هذم les sandwichs الخفاف بالعجينه تاع ال libanaise، احنا نسموها libanaise وهي رغيف، كل واحد كيفاه يسماها. جبنان وخفاف يهبلوا. راح نبدا direct معاكم واش درت. درت السكالوب، قصيت معاه بصل وثوم وفلفل، وحطيت معاه شوية زيتون اخضر، ودرت له الفح الانواع كلها، فلفل اكحل وشوية فواح وفلفل احمر، وخليته يتقلى على نار خفيفة. خلاص يقعد يتقلى باش يجي كي الشاورما كيما نقولوا، وحتى يحمر خلاه باش نستعملوه. ومن بعد روحت وجدت هذاك السلاطه باش نقصها، وهذه هي البطاطا واجدة، يعني انا ما نقيتها ما والو، juste نحطها في المقله طول تجي تقرمش، spécial تاع حوايج خفاف كيما هكا les sandwichs. وهذوكم البيضات نعملهم اومليت فوق الرغيف تاعنا، والزيتون كل واحد كيفاه يحب يدير، واش تحبي ديري فيها ديري، تحبي ديري طماطم، تحبي ديري فلفل مشوي وطماطم تشويهم، ساعات انا نشويهم ومن بعد نقيهم ونديرهم فسطو وهو كي نحط اللحم. هذه البيضة تاعي ندير فيها شوية فلفل اكحل وشوية ملح ونضربها بالفرشيطه، ومن بعد نحطها في ال crêpière هكا، نحركها باش تجي اومليت كبيرة كيما ندير les crêpes هكا. بعد وجدت هذوما الخبزات تاعي، درت فيهم الهريسه، وكل مرة نعمل بيضة ونحطها فوق هذيك الهريسه. وهكا البيضات تاعي فوق الرغيف وهريسه. ومن بعد نجيبو الدجاج تاعنا تحمر كيما راكم تشوفوا فيه، باهي وطعمته باهيه ومحمر bien. غير نسيت باش نقص، وانا شوية نزيد نقص باش يتفتفت. عملت فوقهم سلطة، تقدري تعملي واش تحبي، تعملي طماطم، تعملي واش تحبي تعملي فيهم، تعملي فلفل مشوي، طماطم مشوية كيما تحبي، يجي بنين خلاص بالفلفل والطماطم مشويين الحقه. وعملت الفرماج، عملت فوق منهم les sauces، ketchup ومايونيز وفرماج بالانواع، واش عندك ديري ما يهمكش. عندك فرماج مشو râpé ديريه مع الهريسه، كي ديري الهريسه ديري فرماج من تحت. وهذه هي ال recette تاعي، قفلتهم درتهم في ال panineuse، قفلوا مليح وذاب هذاك الفرماج وسخنوا bien، زادوا سخنوا. وهذا كان العشاء تاعنا، خفيف وساهل ولازم دايما نتعشوا بحوايج خفاف باش في الليل نكونوا مرتاحين و à l'aise، وحاجه صحية اصلا. العبد يتعشى ويرقد، لازم يرقد خفيف، يرقد ثقيل يقول لي يحلم في احلام مزعجة. وهذا كان la vidéo تاعي معكم اليوم. ما تنسوش تخلوا لي les commentaires تاعكم، وان شاء الله نتلاقوا في فيديو اخر. وتهلاو في رواحكم، قليلا نقول لكم bye bye.